يقول الناظم: إن كلمة البروج إذا وردت في القرآن الكريم فمعناه الكواكب، واستثنى موضعا واحدا في سورة النساء ومعناه القصور المرتفعة، وهو قوله تعالى: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، كما فسره بذاك يعني بهذا قتادة وابن جريج. لفظ بروج كلمة بروج لقرآن شوينك هاتوا والسماء ذات البروج، آية زورة لسر بروج، ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين تبارك الذي جعل في السماء بروجا. آية أما لفظ بروج أم شيا لفظي في كلية مشتركة دين سريع خيرينو كلية مشتركة الأخيرة بمن دركويت دفرمي ناظم ضل النخير أم لفظ كلينية إمامي أبياري فرمي مشتركة فرمي ثم البروج التي فيها الكواكب، واتا هل لفظي شي بروجتان بيني لقرآن بيروس بمعنى جديد كوكب، واتا بمعنى هسارو استيردت لهشوني شي قرآن بينيتان حموي وايا دفرمي عدا، واتا إلا لم يكشن لسورة النساء فهي القصور بمعنى قصور المرتفعة، واتا كوشكو تلاري برزي بتو بيوتري البروج، أو آتيك هاورديت يوا بمعنى القصور المرتفعة ديت دفرمي أينما تكونوا يدرككم الموت. خوي تعالى فرمي أي باورداران أي خلشينا أي مسلمانان تيكرا إيوال هرشوية كابن خوتان حشاردن خوتان بشارنو بو أوي نچن بو جهاد لترسي مردن خوتانش بشارنو قابلة خوتان دابخن إلا مردن يقتان أقري روجة دي وفاتكن كواتا بوشي جباني أتان أقري لكاتي جهادايا بشتكلنا جهاد وراكن إنساني مسلماني باوردار مردن يشي لسرا كواتا نابي إنسان جبان بيت بلكو دبي شجاع بي إقدامي هبه لحجو يكابي مردن هريقة أقريت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقد وردت مفردة البروج في القرآن الكريم بمعنى الكواكب في 3 مواضع دفرمي لسيشني قرآن جيغاي جاواز لفظ بروجاتا يكم قوله تعالى: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. خوي تعالى فرمي بدلني أيوه إملا لأسمان كان برج من داناوه أستيري قورة من داناوه كجماريان دوانزن أستيري قورة كان كبيوتري منازل القمر بوشي دامرناوه بو أوي آسمان برازينيته جوان بيت كواتا أستيركاني آسمان بوشن مبستي داندراوه. الموضع الثاني قوله تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا. تبارك واتا خير بركته يكجازور تبارك خير بركته شيزور دداني خوي پروردگار أم خير بركته يكجازوري بردوام نك بچراو فرموي الذي جعل في السماء بروجا أو خواهي كوال آسمان أستيريداناو وبس بان بيشيا لأن بروج بمعنى شياتا أستيرو كواكب هاتوا. الموضع الثالث قوله تعالى: والسماء ذات البروج أموا قسما والسماء وعطاسيون بآسمان أو آسماني كوا ذات البروج كواتشيت يدايا أستيرو كوكبكاني لخو قرتوا. ومعنى البروج لغة الظهور والارتفاع من البرج إذا ظهر نفرمي بروج للغة عربي بمعنى ظهور وارتفاع ديت واتا دركوتنو برزبونوا
ومنه بروج السماء وهي الكواكب لظهورها وارتفاعها. هل لبروج أستيرا كان ناونراوا بروج لبروج دركبت وبرزشا. ومنه التبرج آفرتك كمتبرجة به ضلين شي إدزانم يعني شي إظهار المرأة زينتها كانت زينتي خوي درخات لبرونا نرى متبرجة شو زينتي خوي دركات. بروجج يعني شي وثمان لغة الإظهار والارتفاع. بوي آفرتش يظهر يعني تظهر محاسنها للرجال الأجانب. بوي جواني خوي درخا بو شيبو بياواني نا محرمي خوي يام بيغانا كواتا لنبو ما دركوت بروج لفظي شي مشتركة لفظي شي كلينية لسر همو كلميك كوت ما مشترك لسر وبنس المشترك بوي لبيتان نسيت أو شو نشي كوت ما قولي الراجح ما لفظي شي كلية بنس لفظي شي كلية لهم قرآن واتهيق معنا ذات دفرمي وكل ما فيه أي من القرآن من بر ومن بحر أو جاد إذا سرشي وشيء كلمة ولفظي بر وبحر لك شوي قرآن بيستان ويعلم ما في البر والبحر ظهر الفساد في البر والبحر حتى إذا كنتم في البحر وجرين بهم. ده فرمي كلمي بر ولقل كلمي بحر لقرآن بيستان لها مشونك بمعنى فالماء والتراب يعني لرالشي والتراب. لا في الروم فاعتبرا ده فرمي بر بمعنى شي ديت تراب ديت وبحرج بمعنى ماء ديت. بر واتا تراب وبحرج بمعنى شي ماء أو ده فرمي إلا لا يكجيغا في الروم سورة الروم ده فرمي فاعتبرا إذ المراد به العمران ختيب دنجير عمران مع خريب ختيب دنجير ماء ترابوش الماء ختيب دنجيري التراب ختيب دنجيري لبرانبر ما أكل سلو بنسن البحر واتم ماء بمعنى شي ديت بحر ديت والترب بمعنى بر ديت. يقول الناظم دين شرح يقين أم بيته كل ما في القرآن من كلمة البر فمعناه التراب كواتا لهجو القرآن بر تنبست أقدار بن بر نكبر فرق بين بر وبر. بر يعني شيء شاكا إحسان بلان بر لما بس شيء دي تراب ديت فمعناه التراب. وكلمة البحر فمعناه الماء بحرش بمعنى ماء إلا